ولم يفضل الأنبياء اللي ما يقدروش يعملوا حاجة غير لما يطلبوا من الله، يترجعوا لله كيف كده قاعد ويقولوا له. قاعد فضل النبي ماذا؟ فضل النبي اللي بيمسك السيف ويقتل بالآلافات، ولم يفضل النبي بيقتل زي ماذا؟ بيقتل ماذا؟ قاعد بالآ- قاعد ما يقتل بالآلافات، بيقتل بالآلافات. الالافات. اه. اسمه ولم بالالافات؟ اقول امال ايه؟ ده اللي انا بالالوف. اعرفه. بالالوف، اه صح، انا فاشل في اللغه من العربيه على الذي فكره. قتل بالالوف هذا؟ سيدكم محمد. ده من مش قال عيب، لك؟ ده عندكم مش عيب، ده عندكم مش لا عيب لا لا، ده. من قال لك هذا؟ لا، انت كذاب يا مين، انت كذاب يا مين. لا. اللي انا اعرفه قتل 1000 واحد في معركه قبل كده. لا كذب. طب ماشي، قتل 500. الذي من؟ قتل يعني عدد كبير من وهو في الحرب، يعني قتل عدد كبير مثلا، قتل يعني. اين كانت هذه القتل هذا اين كان؟ اين كان في حرب هو عملها مع من هذه الحرب؟ مع الكفار اللي هو زينا وزي اليهود وزي الكفار اي واحد تاني. هؤلاء، الكفار هؤلاء جاءوا للنبي صلى الله عليه وسلم بالورود ولا بالسيوف؟ لا، هو اللي دخل عليهم بيقول لهم دينهم، بيقول دينه، وراح هم قالوا له لا لا ابعد، مش دلوقتي انا واحد ببشر، تمام، ببشر لا لا لا, لا. وايه. انا عارف ثواني، يا لا مينا ثواني، للاسف الشديد، ثواني. عارفك انت والله لا انا قرأ السيره ابدا. اسالك ما اقول سؤال، لك اهو، انا دلوقتي اسمعني واحد بس ببشر، اسالك سؤال يا مينا، اسمع. لقيت يهودي راح تعرف، ماسكني، راح ضربني بالقلم، اروح انا ماسكه راح ضربه بالقلم، ولا ديني سؤال يا بيقول ايه؟ مينا. من ضرب على مينا، خدك الايمن فاعطه له. يا مينا اسمع. تمام. تعرف معركه الخندق؟ لا والله انا مش دارس اسلام خالص. هذه احدى معارك النبي صلى الله عليه وسلم. اه. تمام. اعمل فيها ايه؟ تعرف من الذي اعتدى على الاخر؟ مين اللي اعتدى على الاخر؟ مشركو قريش. تعرف اين موقع هذه المعركه؟ ثواني بقى، ثواني، هنا السؤال بقى اللي اساله لك، اسمع لماذا؟ بس، امشي معي لحظه لحظه مين عشان ما سؤالي نكون يقول مع لي. بعض ما طب جيد. ما افهم، ما بس عايز افهم افهم. لحظه لحظه. ماشي واحده ماشي، واحده يا هنكمل مين. الاخر. ماشي. كمل معي على. عارف اين كان موقعها هذه؟ اه، فين؟ بالقرب من المدينه المنوره التي كانت موقع المسلمين. تمام. تمام. يعني من المعتدي عن الاخر على الاخر؟ هو المفروض هم. مش مفروض، هذا واقع حدث. تعرف اه. ماذا فعلوا بالنبي صلى الله عليه وسلم ماذا فعل؟ واصحابه؟ ماذا حاصروه فعل؟ شهر كامل. تعرف القرآن حصروه ماذا شهر وصف كامل. حالة المسلمين؟ القرآن ماذا وصف اه. حالة المسلمين في تلك المعركة؟ اه. الله عز وجل يقول: وبلغت القلوب الحناجر. قلوب المسلمين بلغت الحناجر من الخوف. لأن تعرف كم كان عدد المشركين الذين هجموا على المدينة المنورة؟ كان عددهم الافات. 10,000. كان عددهم تمام. 10,000 المشركين، ومعهم تمام. اليهود، يهود بني تمام. قريظة ويهود خيبر، وساعدوهم تمام. أيضا بعض يهود بني النضير. تمام. 10,000. وفي كتب السيرة تقول إن المشركين وضعوا أيديهم على الكعبة وأقسموا أن لا يعودوا حتى يمسحوا محمدا صلى الله عليه وسلم وأصحابه. حتى الصحابة كانوا يقولون إن لا نستطيع أن نذهب لقضاء حاجتنا. قضاء الحاجة تصور لا يستطيعوا. بسبب ماذا؟ بسبب الحصار. والنبي صلى الله عليه وسلم اه. كان يضع حجرا على بطنه، بل حجران، وباقي الصحابة كانوا يضعون حجر من كثرة الجوع، لأن حصار استمر شهرا كاملا، حتى يا أتت نهار ابيض. معجزة من الله تبارك وتعالى بريح فطردتهم. يعني شهر أعطيك كامل أعطيك جعانين. معركة أخرى. بس أنا الآن أنت قلت أنت غير دارس، أوضح لك الآن. تعرف معركة أحد؟ لا. هذه إحدى معارك النبي صلى الله عليه وسلم. وأحد هذا اه. قريب من المدينة المنورة، التي هي موقع من قلنا؟ موقع المسلمين. اه. كمان دي تمام. موقع المسلمين برضو؟ أه يعني دي كمان جم لهم في موقع المسلمين آه برضو؟ أحد موقع، تمام. ما هو في ذلك الوقت كانت مكة كانت في ذلك الوقت موقع من؟ موقع الكفار. اه. المدينة كانت موقع من؟ موقع المسلمين. اه. فهذه المعركة، تعرف كم استشهد صحابي من المسلمين؟ الافات. ها؟ الافات. لا ليس بالآلاف. 70 اه. صحابي. ومن 70. المشركين حوالي 15. تمام.
تعرف ماذا فعل المشركون بالمسلمين؟ عذبوه. لا، عذبوهم، ماتوا هم أساسا، استشهدوا، مثلوا موتوه. بجثثهم. أنت عارف التمثيل بالجثث كيف؟ يعني يأخذ مثلا الخشم هذا، يعني يشوه العيون والوجه، يعني يشوه عذبوهم بقى. المنظر كله. هذا يسمى اه. تمثيل بالجثة. اه. تمام. فالمشركون قاموا بذلك مع معظم الصحابة، وعلى رأسهم اه. عم النبي صلى الله عليه وسلم حمزة بن عبد المطلب، مثلوا تمام. بجثته وهو ميت. تعرف مم. بعدما وقع المشركون أسرى عند النبي صلى الله عليه وسلم في بدر قبلها، تمام. معظمهم، منهم الذي فداهم يعني تركهم بمقابل شيء، ومنهم الذي اه. من عليهم يعني اه. تركهم هكذا بدون مقابل، مع انهم تمام. محاربين جايين جاءوا ليقاتلوا، فتركهم. اه. في بيتهم. بيقتلوهم في بيتهم. ها؟ بيقتلوهم في مكانهم يعني. من الذي يقتلهم في مكانهم؟ يعني المشركين بيروح لهم في مكانهم ويقتلوهم. مشركو مكة، حروبهم مع النبي صلى الله عليه وسلم كلها قريبة من موقع المدينة، لا يوجد معركة اه. قريبة من مكة، الذي هي موقع تمام. المدينة كانت موقع المسلمين. فهمت الآن من الذي كان يعتدي على الآخر؟ تصور سؤالي حتى هنا في بقى. الحديث النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث قال: لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية. اه. تمام. سؤالي بقى هنا. تفضل. هل قبل محمد، قبل بقى ما تيجي له الملاك وهكذا، الارض اللي كان قاعد عليها دي واللي كان واقف عليها كانت ارض مين؟ أي أرض تقصد؟ اللي كان ولد فيها والمدينة وكل الاراضي كانت ارض مين؟ هو ولد في مكة. تمام. سيبك من كده بقى. الارض بقى اللي كان قاعد عليها دي كانت ارض مين؟ كانت ارض مسلمين. كان يعيش فيها قبلها كان يعيش فيها إبراهيم عليه السلام وذريته وعاشت فيه. تمام. يبقى ارض مشركين. لا، مش أرض مشركين. ليست ثواني. ما هو أرض مشركين. اليهود أرض بيعبدوا إبراهيم، مين؟ هي في الأصل عاش فيها إبراهيم. ثواني. اليهود بيعبدوا ابراهيم، اليهود بيعبدوا مش عارف مين، المسيحيين بيعبدوا ابراهيم. هم لا، بيعبدوه اسمع، كله. أنا أوضح لك شيء. إبراهيم جاء بالتوحيد. تمام. العرب بعد إبراهيم آمنوا بالتوحيد واستمروا على ديانة إبراهيم فترة طويلة. بعدها جاء شخص اسمه عمرو بن لحي. تمام. اه. هذا الشخص ماذا فعل؟ ذهب في رحلة إلى الشام. تمام. اه. فوجد يعني كثير من أهالي الشام يعبدون أصناما ويطلبون منها العون وهكذا. فماذا فعل اه. هو؟ أخذ بعض هذه الأصنام ومنها هبل، وأخذها إلى أين؟ أخذها إلى مكة. تمام. تمام. بعدما أخذها إلى مكة، أمر العرب في ذلك الوقت أن يشركوا بالله وأن يعبدوا هذه الأصنام. فتحول معظم العرب، في بعض العرب لم يعبدوا، لكن غالبية تحولوا إلى ماذا؟ إلى أن يعبدوا هذه الأصنام، لكنها ليست مشركين أرضهم بقى. هي في الأصل. مشركين بقى، واحد بيعبد مسيحيين، واحد يهودي، والتاني بيعبد لا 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 النار، والتاني بيعبد لا. مش عارف ايه. مشركين بقى. نجمع بقى كلنا مشركين اهو. انتوا الوحيد اللي مش مشركين طبعا. يبقى كلهم مشركين. يبقى دي وأنت كانت مش ارض مشرك مين؟ يعني؟ وأنت ايوه ليس كلنا مشرك مشركين. يعني؟ اقصد يعني ان احنا كلنا مشركين في نظر المسلمين. فهمتني؟ لا، مش في نظري، أنت مشرك فعلا. أنت بتعبد اه. ثلاثة. تمام. اه. تمام. فاحنا بقى كلنا كده مشركين. الارض بقى اللي كان هو قاعد عليها دي، اللي كان قاعد وبياكل فيها ويشرب فيها والمدينه وغيرها وغيرها وغيرها، كانت ارض مين؟ كانت المشركين. أرض ماذا؟ ارض المشركين. لا، مش ارض أرض. اليهود. ماشي، ارض تمام. المسيحيين. لنفترض، ارض اسمعني عباد نار. ارض مش عارف اسمعني ايه. يا ارض مش مينا عارف. مينا اه. مينا. اتفضل. لنفترض ان هذه الارض كانت للمشركين. من هؤلاء اه. المشركين الذين كانوا يسكنونها من؟ ابو سفيان، وسهيل بن عمرو، وعكرمه ومحمد بن ابي وغيرهم. جهل. اصبر بس، كل هؤلاء كانوا ماذا؟ مشركين يسكنونها. طيب هؤلاء تحولوا اه. الى الاسلام. اسمع. اه. تحولوا الى الاسلام وسكنوا فيها. ما نيجي لم بقى يتغير للتحول فيها. بقى. نيجي ها؟ للتحول بقى الاسلام. نيجي بقى لتحول الاسلام. دلوقتي ها؟ في دين ظهر جديد اسمه الاسلام. محمد راح للمسيحيين والتوراة والانجيل، قال لهم انا محمد المنتظر. امين. اللي هو مكتوب عندكم ايها الانجيليين وايها المنصرين وهكذا، وده موجود عندكم في القرآن.
وسيعلمه اكتر الناس، يعني الناس هتعرفه اكتر من